كعيبات بسكوي من يديا وحياة عينيا. البنة تقول أنا، والمنظر يقول أنا، والريحة تقول أنا عالمية، تفحفح في الدار كاملة، واصلة حتى للجيران. تابعوا معايا الفيديو وشوفوا المقادير، وهذه كما قاعدين تشوفوا في الفيديو المكونات اللي باش نخدموا بها كعيبات البسكوتو متاعنا. نبدأ بسم الله وعلى بركة الله. إذا هونيكية عنا 500 جرام فرينة ما يقابل رطل، 3 كعيبات عظم، 150 مليلتر زيت نباتي ما يقارب 15 مغرفة كبيرة، 150 جرام سكر، 10 مغارف كبار، عنا مغرفة كبيرة قشور برقدان، وعنا باكو خميرة حلويات فيه 10 جرامات، وعنا باكو سكر فاني فيه 7 جرامات، و50 جرام جلجلان. نبدأ على بركة الله وبسم الله. الخليط متاعنا حطينا 3 كعيبات عظم، وحطينا هيك 150 جرام السكر متاعنا، عليهم سكر الفاني، وبدينا نخلطوا فيهم بهذاك الخلاط اليدوي حتى لين يذوب السكر متاعنا تماما، وهذاك القوام اللي تحصلنا عليه. وهونيك باش نبداو نضيفوا في الزيت متاعنا بشويه بشويه، نضيفوا شويه زيت ونحركوا بالخلاط اليدوي، ونزيدوا نضيفوا ونزيدوا نخلطوا حتى لين نكملوا الزيت اللي عندنا ما يقابل 150 مليلتر. يا حسرة على زمان جدودنا ما كان عندهم لا خلاط يدوي ولا خلاط كهربائي، كانوا يخلطوا بيديهم ما شاء الله عليهم، كل حاجة يعملوها بيديهم ويجيبوها مزيانة ومتقونة، خير منا احنا تو اللي عنا كل شيء متوفر وحاضر. كانت جدتي الله يرحمها تعمل لنا كل شيء بداياتها، وما شاء الله ما فماش حاجة تعملها وما تجيش في المنظر مزيانة وفي البنة بنينة. المهم كما تشوفوا فيا هذيك الزيت بديت نصب فيه بشوية بشوية حتى لين كملت 150 مليلتر اللي عندي مع استمرارية التحريك بالطبيعة. وهونيك حطيت لك هذيك قشور البرقدان، وكيف العادة التحريك المستمر. وبالطبيعة هذيك قشور البرقدان يعطينا بنة سبيسيال في كعيبة البشكوتو. وهونيكية بديت نصب فيه هذيك الجلجلين نفس الشيء بشوية بشوية مع استمرارية التحريك حتى لين تستوى جميع المكونات في بعضها كما واضح عندكم في الفيديو. بصراحة البسكوي هذيا نموت عليه صغار وكبار، كسسوا مع قهوة الصباح، كسسوا مع قهوة العشوية، كسسوا عقاب الليل مع هذاك الجوع مع كويس حليب بارد نويتكم ولا نشهيكم تغطس فيه هذاك قرين البسكوي، يعطيك بنة عالمية وشبعة عالمية. المهم وهونيكية شديت هذيك 500 جرام فارينة اللي عندي وبديت نصب فيها بشوية بشوية ونغربل فيها. بالنسبة لكم انتوما ونوعية الفارينة اللي عندكم، تنجموا تستعملوا 500 جرام فارينة وتجيكم مريقلة، وتنجموا تزيدوا عليها فتيتة على حسب نوع الفارينة اللي عندكم. المهم كما تشوفوا فيا بديت نغربل بها بشوية بشوية، وحطيت لك هذيك باكو أخميرة المرطبات الحلويات حتى هو زدت غربلته مع الفارينة، مش هكاكا كان فما هيك الدوير ولا هذيك الحروشية تقعد لنا في الغربال ما تهبطلناش في الخليط متاعنا، وهكاك الخليط يقعد لنا مزيان وتحفون وطري وما فيهوش حتى تكتلات. تويك باش نكملوا بقية الخدمة الكلها باليد. كما تشوفوا فيا بديت نلمفيك الفارينة مع المكونات اللي قبلها ونعجن فيها بيدي بشوية بشوية حتى لين تتلملي الفارينة مع المكونات السابقة، وهكيك نتحصل على العجينة سمحة ومزيانة. تو تشوفوها العجينة كيفاش باش تخرج لي، لاهي باش تخرج طرية ياسر، ولاهي باش تخرج شيحة، ولاهي باش تخرج يابسة. المهم تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا هذيك العجينة كيفاش باش تخرج، باش هكاكا كي نخدموا كعيبات البسكوي متاعنا تجينا كل كعيبة بالكعبة ومزيانة وتحفونة. وبالنسبة للعباد اللي تحب البسباس في البشكوتو راكم تنجموا تضيفوه مع الجاجلين، كما تنجموا تضيفوا اي نوع متاع فاكهة. بالنسبة لي انا ما عملتش البسباس لانهم صغيراتي ما يحبوهاش في البشكوتو، لكن للامانة راهو يعطي بنة اخرى مع الجاجلين. وهونيكية كيما تشوفوا فيا هذيك العجينة متاعي بعد ما كملت عجنتها لميتها بشوية بشوية بيدي. رد بالكم ما تعجنوهاش ياسر ياسر لأنها تولينا خبز هكاكا معش باش تولينا بشكوتو. كيما تشوفوا فيا هذيك العجينة وهذيك التكستير متاعها لاهي طرية ياسر ولاهي ناشفة ولاهي يابسة بين البينين باش نجمو نشكلوها على حسب الرغبة.
المهم هونيكايا لميت هيك العجينة متاعي وغطيتها بهذيك المنديل وخليتها ترتاح من بعد حكاية نصيف ساعة ما أكثرش، ورجعت لها دهنت هذيك الرخامة متاعي بشوية زيت وبديت نخدم في البسكوي متاعي. بالنسبة لي أنا باش نفتح قوس صغير لهنا، لا تقولوا لي شبيك ما عملتش بالماكينه ولا تقولوا لي علاش تعمل بيديك. بالنسبه لي انا راني عندي الماكينه متوفره، لكن كيف نعمل كونتيتي صغيره عملت نص رتل، دونك ما تستوجبش اني نمد عليها ماكينه. كيما تشوفوا فيا خدمتك هيك مكعبات البشكوتو بيدي بهذيك قديمه القرطاس وبهذيك الموسى الصغرونه. بطبيعه هذيك قديمه القرطاس نستعملها باش تعطيني الكعبه بالكعبه ويجوني على فرد جنب. المهم كيما تشوفوا فيا قصقصت بالكعيبة وبالطبيعة الكعبة اللي نهزها شوفوا كيفاش باش نعمل لها تويكية، نجبدها شوية الفوق وبعد نحطها في الطبق متاعي. بالطبيعة بعد ما فرش له بابي سيليفون ودهنته بشوية زيت. كل كعبة نهزها نجبدها شوية ونحطها حتى لين كملت بقية الخليط الكل بنفس الطريقة. إذا تويكيه بهذيك الفرشيطة باش نجرحوا كعيبات البشكوت متاعنا من فوق كما تشوفوا فيا باش هكاكا يعطينا منظر مزيان وتحفون. وبالطبيعة كي باش يجيكم ضياف ولا باش تود بيهم ميمتك ولا حماتك لازمك تخدموا في الماكينة وهكاكا تخرج الكعبة أسمح بياسر وأفين بياسر. أنا عملته لدويرتي ولصغيراتي دونك هذيك علاش استسهلته عملته بداياتي. وهذاك الطبق متاعنا كيفاش خرج تويكية باش نمشيو نحطوه في الفور يطيب من فوق من اللوطة ونشوفوا النتيجة متاعنا. وهيكما كعبات البشكوتو ما شاء الله حضروا وطابوا للريحة للبنة عالمية تفحفح في الدار كاملة. نودكم ولا نشهيكم صدقوني بنة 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 وساهل، لا فيه تعب ولا فيه خسارة فلوس ولا فيه حتى شيء، ساهل ماهل تعملوا وحدك بيدياتك لا جوجمة لا هرج تحطوا في الفور متاعك يطيب من فوق من اللوطة وهكيكا تشيخ روحك وتشيخ صغيراتك وتشيخ سي الراجل وتلقاو باش تعملوا قهيوة وقاعدة مزيانة وعالمية. وكيما قاعدين تشوفوا هذيك ارطل عبالي هذيك حكاية البلار ما شاء الله كونتيتي سمحة ومزيانة ومقبولة. المهم هذيك كعبة البشكوتو هذيك القوام متاعها من داخل ومن برا ما شاء الله طرية وتحفونة بشكوتو نودكم ولا نشهيكم. وما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد وتحطوا لي هذيك اللايك والكومنتير المزيان والتحفون اللي كيفكم. وان شاء الله الفيديو متاع اليوم يكون نال اعجابكم. وتو متبقى كما نقولكم باي حلوين.